فتربية الطفل على الرحمة وعلى المحبة يخرجه غدا من بناة المستقبل ومن صناع الحضارة ومن رواد الجيل، يحتضنه الرحمة والحنان. ولهذا فإنك حينما تنظر في رادة وصناع الأمجاد والحضارات ومن يخدمون بلادهم ودينهم وأمتهم، ترى أنهم نشأوا في بيئة صالحة وتربية سليمة ملؤها الرحمة والحنان والرفق والمحبة. نحن الآباء والأمهات وأولياء الأمور ارحموا أطفالكم، احتضنوهم، أحبوهم من قلوبكم، اخدموهم ليخدموكم غدا إذا كبرت سنكم. لا تعنفوهم، لا تشقوا عليهم، مروا أبناءكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ضرب رفق ورحمة غير موجع ل10، وفرقوا بينهم في المضاجع. قدموا لهم ما يحتاجون من خدمات، لا سيما في طلب العلم وفي حفظ القرآن وفي حضور مجالس العلم في الحرمين وفي تعزيز رسالتهم الدينية والقيمية ونفعهم لبلادهم. ربوهم على المنهج الوسطي المعتدل، وآزنوا في تربيتهم بين متطلبات الروح والقلب والعقل. لا تحرموهم خيرات هذه الدنيا، لكن بضوابط وتوازن تحقق منه شخصية متوازنة فريدة ينفع الله به غدا البلاد والعباد.